السلام عليكم. السلام عليكم سي سيف، مرحبا بك. وبيك أكثر في الليسي سو روت وسو روت ديغرادي. فوالا بدينا بالبارتي اوف رود باسكو هي اول ويل درايف سيرفي وي هوندا دونك CRV. موتور 1.5 لتر توربو وي اي في تك توربو دونك اي في تك توربو. حكينا على الاي في تك في الليسي تاع السيتي، اللي حاب ينجم يشوف تو يلقاها في الرابط الفوق. سينو بالنسبه للفرانشيسمون باش نحكيو شويه على الاول ويل درايف باسكو احنا تويك لبرا وراهم يشوفوا شويه كيلكو سيكونس اول ويل درايف. شنو هو السيستم هذا؟ تعدينا في شويه ماء فوالا بالمناسبه. فوالا بالمناسبة جربوا الكهرباء شوي. فكره والله فكره وي بالجو. هاي فوالا على هنا ديكوفيرت دو اول ويل درايف. اول ويل درايف. هنا سيغمون راكم بديتوا تشوفوا في اون سيكونس صغيره نتاع الاول ويل درايف كيفاش يمشي، كيفاش سا فونكسيون. احنا اون انسيست في الكام تاع هوندا باش نعملوا كلمه بتيز انيماسيون باش تفهموا شويه، خاطر اون فيت عندهم لو دون دو كونسيفوار دو سيستيم و دانفونتي دي سيستيم. دوتر مارك بالطبيعه الزانفونت، وحنا بالطبيعه نحطوا لي فيديو نتاع السيمولاسيون نتاع كل السيستيم. فوالا سي 4 كاكتوس باغ اكزومبل. حكينا على لي بوتي هيدروليك، les butées كيفاش تسموها؟ بوتي بروغريسيف هذيك فوالا. دونك كيف هنا en fait ils intègrent un système هما pour puisque c'est orienté famille à part اللي هي تنجم تخرج لبرا زاد لي اورينتي فامي. دونك عاملين زاد هذوكم اللي تعرفوهم في السسبونسيون لي تاكي تاكي فوالا، هذوكم عاملينهم هنا في وسطهم un système hydraulique صغير. voilà اللي هو يفي كو on assure un certain confort. oui à part معناها الكونفور باسكو هي فيها من قدام ماكفيرسون ومن تالي ملتي برا وفيها من تالي ملتي برا مع الاسيستونس تاع هذوما لي تاكي هيدروليك. دونك tu as un confort accentué اكثر. كهرباء تولي سور ريفيتمون حتى ديغرادي جربناه قبيليك معناها ما تحس حتى شيء. وي ومع اللي حكينا عليه تنجموا تشوفوه في الانتيريور كيفاش الغوفيتمون من تالي حتى في البارتي نتاع البارتي وين العجله وكل شيء في الكوفر. وي عاملين الغوفيتمون مقوينه مع اللي وريته في النيفو تاع لاجيل التيلاني غوفيتمون كي كوفر الباساج دو روت تيلاني. معناها ما عندك حتى حس التالي. وي معناها انت تو ما تسمعش كتقرفيع اللي نسمعوه في الكراهه بالتالي هذاك الكل إلايتي معناها كيفاش يقولوا معناها اتنوي مش اتنوي الاخرى اللي معناها إليميني فوالا نحي جمله واحده فهمت. ابسوربي اتنوي اللي تحب انت. دونك هنا الاول ويل درايف en fait هي une traction. هي على باز كونسيبتوالمون سي اون تراكسيون. فوالا دايور السيفيك تيب اير باغ اكزومبل اقوى واحده سي اون تراكسيون. مي هنا شنو عملوا هما هنا الاول ويل درايف هو البرانسيب الاولاني بكل نتاعو كي بدا من بكل سيتي سي ان غاج دو سيكوريتي كيما الكواترو كي بدا في لي فوتور دو روت ولا لي روتيير ولا لي برلين. في الاول ويل درايف هنا في الكالي احنا فيه هنا يلعب زوج ادوار. يلعب الدور اللي هو سيكوريتي دونك او نيفو ثلج في البلدان البارده ولا شتات صوت ولا فيرغلا ولا حاجه هكاك. وفرد وقت حتى كان تحب تعمل به ان بو دو فرانشيسمون وتعدى به في بلايص معينين هو عنده اون جيستيون انتيليجونت. هما تو لي سيستيم اكادرو موتريس فيهم اون جيستيون انتيليجونت. مي ثم وحود من وحود. هنا نجموا نخرجوا من 10 التالي 90 القدام اللي هو الكا ستاندار باش اون مينيميزو ماكسيموم لا كونسوماسيون كاربورون. خاطر احنا حكيناها في ليسي نتاع الاداء 4x4 قلنا اللي هو 4 روم بيرمانونت عنده ان بروبليم اللي هو لا كونسوماسيون كاربورون. خاطر ثم ان فروتمون اكثر 4 عجالي يدوروا ترانسميسيون كلها الي اونتريني دونك نيسيسيرمون الموتور باش يفافونيغ بلوس دو كوبل جوست ديجا باش يخدم السيستم وحده من غير لا يهز الكهرباء لا في صاعده لا في هبطه. حتى يجي هنا دونك الكوبل اللي ينجم ينقل حتى يجي البوزيسيون تاع 40 60 لي 40 التالي 60 القدام. دونك هنا نراو لي كيك شوز كي تري ديناميك وكل بالنسبه للريبارتيسيون. Bon, d'autres marques في الفرانشيسمون elles peuvent faire plus, mais هنا on est l'objectif ماهوش le franchissement. رغم اللي فيها ان رابور كور
اكزاكتومون فيها فوالا لو رابور ال فهمت. احنا ان شاء الله معنا تجينا اون بوسيبيليتي اخرى نهار اخر باش نجربوا ان 4 4 اخر بتات هوندا ولا عندنا اون بوسيبيليتي اخرى باش نجربوها تنعملوا اون سيونس دو فرانشيسمون ونشوفوا اسكو سا دون. احنا الحقيقه هنا الموديل هذا ما حبيناش نخربشوا ننزلوا عليه برشا نصوروه لكم بالكدا معناها وكل خاطر هنا برشا طبعه وكل دونك c'était pas possible voilà c'était pas possible باش نعملوا لكم السيونس دو فرانشيسمون. حاجه اخرى لو سيستيم تاع الاول ويل درايف il est associé à d'autres systèmes par exemple les virages عندك معناها ce qu'on appelle traction control ولا السيستم ادابتي. هنا نحطوا اون بتيت فيديو راكم تشوفوا فيها تويكا اللي هو يعمل يفرين لي رو اللي من برا نتاع الكورب باش يخلي الكهرباء ديما ميتريزابل. معناها انت تبدا تو اكسلير ومش عجله البرانيه في الفيراج تدور اكثر من الاخرين سكي بو انتريني انه الكهرباء تهرب. سي ان فينومين فيزيك بور على الاخر معناها. دونك هنا شنو باش يصير؟ باش يصير انك بكل السيستم هذاك تاع التراكشن كنترول والكنترول بيد وهذاك باش تلقى روحك ديما الكهرباء الي ستابل سورتو اون فامي معناها ريالمون. واحنا من قبل نقولوا فيها ونعاودوا اللي انت تبدا بالحق مرتاح حتى تجري بها معناها ما تخافش فهمت معناها. ورغم اللي هي elle peut faire de معناها ديزاكسيليراسيون شو بين على الاخر احنا توني اون مود ايكونوميك سينون نجم نحينا من ايكونوميك وتورينا شنو تنجم تعمل شويه. فوالا احنا عملنا دونك ايكون فوالا نجربوا 0 à 100 هاي فازي فوالا. هنا سي اون ماشين هوندا معناها ما فيهاش حتى نقاش. هنا سي اون ماشين هوندا اللي هي اللي كابابل دو فير معناها برشا حاجات برشا حاجات. لا كونسوماسيون بون وقت اللي باش تنزل راهو نيسيسيرمون tu vas utiliser 180 جفو معناها نيسيسيرمون باش تلقى اللي هي لا كونسوماسيون باش تكبر معناها ما فيهاش نقاش. 190 جفو سامحني فوالا 188 190 معناها كاريمون هنا اقوى حتى من السيفيك اريس اللي احنا جربناها في تونس معناها هنا سي واللي هي هنا في النيفو نتاع فورد كوغا زاد شويه 180 جفو خاطر احنا سي اوتر شوز سي اون فيزيون ديفيرونت دو لا شوز و سي اون اوتر فيزيون دو لا كاليتي دي ماتيريو وكل الحقيقه لا سبورتيفيتي دون لام هوندا معناها تبربشها تنجم معناها تشيخ وان بلوس حاجه اخرى السي في تي هنا معناها هما توا يقولوا سي لو جي شيفت دونك سي بوات فيتيس فوالا لي بوات دو فيتيس فارياسيون كونتينيو اللي هي كيما فاز الفيسبا انت ما تحسش لي زاكون تاع الباساج. فوالا دونك احنا باش نحيو على الترم بوات دو فيتيس خاطر هي ما فيهاش دي فيتيس سي في تي دونك سي في تي اللي هي كونتينيوس فاريبل ترانسميشن. دونك هنا شنو هي ان فيت نقولوا احنا اون ترانسميسيون سي في تي داير هي اسمها اون ترانسميسيون سي في تي ما اسمهاش بوات فيتيس علاش خاطر با دو فيتيس ما فيهاش فيتيسات ماهيش بريمير دوزيام تروازيام. وحتى لو مود سبور اللي فيها اللي هو معناتها ولا المود مانويل اللي فيها en fait c'est des rapports fictifs c'est du fake. en fait هما عاطينك حاجه باش انت تتصون اللي انت قاعد كانك تعدي في الفيتاسات. فهمت معناها اللي هي حاجه رغم اللي هما يبو فيغ اوتر شوز خاطر في الديزل مثلا في الاوروب ايزون لا فيرسيون اللي فيها زداف بنوف رابور ولا 9 رابور ولا 8 رابور فهمت 9 رابور هاي دونك معناها ينجموا يستعملوا دوتر بوات اما هما هنا pour le confort d'utilisation ou pour la continuité نتاع تحس اللي سي بلاسيد معناها ترانسميسيون تاع القوه فهمت معناها ما تحسش اللي معناتها تعمل في الحكايه هذيك. وي اللي هو سي تري امبورطون اون فامي effectivement خاطر في الكونفور دو رولاج tu obligé d'avoir حاجه لو بلو ستابل بوسيبل. هذاك علاش تخلقوا لي بوات دي اس جي فهمت. لي بوات دي اس جي سيتي لو دوم لومبرياج و لو طون دو باساج دو رابور فهمت. دايور لي زولترا سبورتيف ما كانش عندهم من الاول دي اس جي سيتي دي ترانسميسيون با كونفيرتيسور دو كوبل ومن بعد باش تعداو للفاز 2 اللي هي ولاو بالدي اس جي كي خاطر الدي اس جي التكنولوجي. مي هنا لو بلوز امبورطون سيتي افوار اون بواط اللي هي كي تعدي فيتيس ما تسلقش بها انت جمله وهذا هو المهم معناها فهمت. ترانسميسيون دو كوبل كونتينيو تعطيك ان كونفور دو رولاج كبير فهمت. دونك ما عادش تحس حتى رابور ما ثما شيء فهمت. دونك الكهرباء ديما تمشي ما تتخضش فهمت. وهاكم سمعتوا حتى وقت اللي تعدينا مود معناها تعديت مود سبور وي دونك ما نعديو لما مود سبور لحظه ولا باش نعاودوا نعملوا جوست بيت اكسلراسيون خاطر هوندا هنا اوني اوبليجي
دونك هنا فوالا 6000 tours minute madame. Déjà, zone rouge, elle est à 6500. 6300 à peu près, 6300 tours minute. Puis SUV. Voilà. Tout simplement Honda. والفهم يفهم والفهم يفهم. احنا حكيناها شويه في لاشيرفي يعني معناها احنا on vous invite باش تعملوا طلع على الليسي تاع لاشيرفي. C'était une première découverte نتاع الاي في تيك في SUV خاطر احنا نعرفوه موجود في السيفيك وكل مي في اس يو في ما عرفناش كيفاش باش يكون تصرفوا مع الموضوع. سي با لورينتاسيون نتاعهم معناها ثم دي كونستركتور اللي هما عندهم لورينتاسيون هذيا من الاول كيما بورش باغ اكزومبل ولا بي ام دبليو عندها معناها لي فيرسيون بعد خلطوا دي بالاسكيو 3 والاسكيو 5 والاسكيو 7 زاد حتى ونحكي حتى في المرسيدس يعملوا لا فيرسيون اي ام جي. اما معناها بالنسبه للاس يو في سيتي با سا معناها لوبجيكتيف خاطر هو معمول بيسكو بدا في اللام تاع الكروس اوفر وكل دونك سي بلوتو اونتر مونوسباس اي برلين فوالا دونك مع عندك 4 كات والكات كات ما عمره ما كان معناها ريالمون سبورتيف دونك لورينتاسيون الي بلوتو فاميليال الي بلوتو معناها لوازير فوالا في السونس هذاك. دونك انا شفت راكم سورمون السيستم بلان سيستم اللي قاعدين الديفيل احنا حابين نعملوا بريسك تو لي سيستم اللي انتجري فيها خاطر هناش عملوا في النوفيل جينيراسيون هذه ايزون ايسيي دو ميتر تو لو سافوار فير نتاعهم تاع هوندا ويزينوف ان فيت في لي سوليوشن. ثم حاجات تعرفوهم موجودين في بلايص اخرين مي هنا لو بلوز امبورطون في الموضوع هو شنو هو الموديل سي ار في فيه بار معناها كلهم ملمومين خاطر ثم بليزيور كونكورون تلقى فيهم هذه وهذه من الاخرى لا فهمت. هنا جوست حاجه بركه ما ثماش هي اللي زاد لا كوندويت. احنا في تونس الحقيقه اونيتمون موجودين في دوطخ مارشي عليها اما في تونس احنا اونيتمون ما نراوش اليوتيليتي نتاعهم نحكيو فيها الحكايه بتاتر في على كافي اوتو في القاعه فوالا تنعملوا ان سوجي في كافي اوتو اللي زاد لا كوندويت شنو مستقبلهم في تونس. وعندك حاجه اخرى زاد الكراب ما يحترموش لا ديستونس دو سيكوريتي قرب برشا بارك اسيست باغ اكزومبل. احنا متاكدين اللي ثم برشا عباد تعذبوا به كان جربوه في الوقت خاطر ما يخليوش في تونس توسع بالك. احنا جربناه في الكودياك حاب يشوف فوالا مي الى فالو باركينغ في بلاصه فارغه معناها فهمت. مي سينون باش تخلط بالبارك اسيست تخدموا معناها فهمت باش تفهم بيه معناتها يعطي اللي فيه نتاعو فهمت. هاكا بتشوف هاكا تعطينا بحث على دار وما شدناش معناها احنا عاقلين فوالا اون تيوري دونك معناها الى فالو باركينغ فارغ باش نجمنا نستعملوا باركاسيست خاطر باركاسيست الكهرباء لها بوزوان دان سيغتان طون فهمت. دون تو لي كا راه مشكل كودياك معناها تو لي موديل اللي جربناهم خاطر احنا مش اول مره نجربوا باركاسيست مي اول مره نعملوا الفيديو باغ كونتر ليكم انتوما هنا انا يسمع وقت شويه فهمت. حتى اللي زاد على كوندويت لقيناهم وقتها في لودياويت في ليسي اللي حاب يشوف لودياويت الكلهم مثلا في التراساج ما نجمناش نستعملوهم فوالا تشتري الكياس من بعد ما الا فالو نلوجوا معناها نمشيو لبلاصه اللي نعرفوها تراساج مازال جديد فيها معناها في بالنا بها معناها فهمت. كلي الو بربي عندكش بلاصه تعرفها فيها كيكا نمشيو بحذاها فهمت معناها ما جوز باش نوريوها لكم بون الحقيقه احنا اون با تروفي لوتيليتي الحقيقه في الروت نتاع لودياويت وانا بريفيري نحكيو على لو سيستيم ديبريداسيون وقتها جوستومون ولي سيستيم امباركي اللي فيها التكنولوجيا اللي وصلت لها فوالا جوستومون ليموزين خاطر السيستيم ديبريداسيون باغ كونتر هو اللي باش يخدم في تونس فهمت. خاطر هنا الميكرو هيبريداسيون هي اللي باش تعطيك بالحق لو فيريتابل ابور في تونس تنجم تستعملها معناتها تعطيك اون ايكونومي كاربورون خاطر انديبوندامون من البلاد سي كيك شوز كي فونكسيون ما حاجتوش من الانفراستركتور معناتها الهيبريداسيون حاجه انترانسيك في الكهرباء وسي سا علاش احنا حكينا عليها هي اكثر من اللي حكينا على لي زاد لا كوندويت الكوندويت اوتونوم نحكيو وقتها. بالنسبه للموتور نخليهم يشوفوا لا بتيت سيكونس دو موتور ونرجعوا كيفاش اللي بيان مع الديسبوزيسيون نتاعو وكل شيء والتكنولوجي امباركي ونرجعوا. دونك بعد شنو مازال باش نحكيو اخر سسبونسيون حكينا على السسبونسيون لي انوفاسيون الكونسوماسيون دونك هنا
الكونسوماسيون احنا on a fait une estimation خاطر هنا الحقيقه احنا هي الحقيقه هوندا راه دونك تشهيك باش تبدا تنزل وتعمل في الحاجات وكل الحقيقه دونك احنا حتى او نيفو موين وكل من الاول عملنا اون موين اللي هي بتدري ما كنتش في هنا اوني دون لي 8 فهمت كي نزلنا شويه اللي تي 12 فوالا تقريبا اللي تي 12 كي تجري بها معناها في الليميت نورمال وكل معناها باش تلقى روحك او نيفو تقريبا 8 ونص 9 هكاك في نحكي سيركولاسيون فوالا كي تخرج شويه نحكيو على 180 شوفو 190 شوفو فوالا 190 شوفو 230 نيوتن متر تقريبا فوالا دونك وسورتو 5 بلاس في 1500 كيلو 1550 كيلو هذه الكهرباء اللي هي جوجي خفيفه في الكاتيجوري هذه احنا الحقيقه فرحنا كي لقينا العدد هذاك خاطر سي اون اوبتيان عدد كيما هكاك سي كو ثم ان بوتونسييل كبير نتاع ريشيرش و ديفلوبمون معناها فهمت معناها هنا utilisation d'acier à haute résistance عنده لي زون ديفورماسيون بروغرامي وكل حاجات اللي هي دا نيفو انتر بارونتيز المون فهمت هنا هوندا بالطبيعه باش نعاودوا نكرتوا بالطبيعه راهي في الفيابيليتي سي يظل نمبر 1 جمله في العالم باغ ستاتستيك راه مش احنا نحكيو برا حلوا في الانترنت ايوا الناس كلها حتى اللي عندهم اكسبيريونس في الامريك دو نور سواء في كندا ولا في امريكا داير عندنا ان كومونتير في ان سي على الفيابيليتي دو هوندا على الفيابيليتي دو هوندا صافي 30 كي عنده الكهرباء 30 سنه عنده الكهرباء نشكروها على الكومنتير هذاك على خاطر بالحق لي تيمونياج راهم مهمين برشا مارك اخرى عندها لا فيابيليتي اللي هي ليكسوس اما احنا لا ني با ريبريزونتي وي فهمت سي تبع تويوتا وي اللي هي لا جام كوا لا برانش اوت جام تاع تويوتا بريميوم تويوتا دونك معناها نحبوا على الفيدباك هذوكم وتنجموا تسالوا حتى العباد اللي كما قلت في امريكا وكل ديما لي جون vu que l'entretien غالي وكل شيء ديما بريفير انهم يشريوا كهرباء اوكازيون ديما يسو رابات سور لي هوندا سورتو سيفيك معناها احنا جاونا دي حاجات حتى اون بريفي عباد يحكيوا لنا كل عليهم هكا سينو حكينا دونك على السيكوريتي بالنسبه لي زيرباك بيان سور فيها لي زيرباك لاتيرو افون لي زيرباك دو تيت فما حاجه احنا ما حكيناش عليها هي الكاميرا دو ريكول دونك توا راكم تشوفوا في اون بتيت سيكونس جوستومون نتاع الكاميرا دو ريكول كيفاش تمشي وكل فيها رادار دونك فيها الكاميرا ومعاها لو بيتي رادار اللي هو يعطيك الانديكاسيون اسكو انت قربت ولا لا بعدت ولا لا على الواحد معناها بديت تبلبس في الدنيا ولا لا ريالمون الانتجراسيون تاع ليكرون تحفونا برشا بالحق الحمد لله جابوا لا كونفيغ هذيا خاطر فات ثم في دوتر حنا قبيله حكينا على الكونفيغوراسيون في حد ذاتها على خاطر ثم في دوتر فيرسيون ليكرون كيما اللي في الاتش ار في وي فهمت اللي هو ماهوش بالحق طياره برشا دونك هنا جابوا التوب نتاع لي زيكرون اللي توا موجودين اون توكا مش على هوتور هذا مي الاخر زاد باهي الحقيقه احنا باش تعملوا طلع على لي سيت فاسون افو جوجي بعد اسكو باهي ولا خاطر زاد البهاوه زاد من بيناتنا معناها كل واحد كيفاش يراها فهمت خاطر ثم شكون باغ اكزومبل سا لوي دي با دو تو معناها لا كاليتي نتاع ليكرون خاطر شفنا اللي احنا توت لي جابونيز بريسك ما فيهمش لي زيكرون الترا سوفيستيكي الحقيقه احنا سوف سور سيغتان مارشي عندهم دي مارشي اللي يلزموا mais ça n'empêche en général on sent que les Coréens ou les Japonais عندهم ديما un petit retard par rapport aux Allemands par exemple في les écrans علاش على خاطر هما en fait ils choisissent des systèmes qui sont très fiables اول حاجه وثاني حاجه la clientèle نتاعهم elle est pas demandeuse d'écran على خاطر في الاوروب ثم حاجه هي شنو هي اون فيت تو سكي نافيغاسيون جي بي اس وهذاك الكل والناس يحبوا برشا لا اوت ريزوليسيون وما تبع ذلك اي سون دونك شنو في الجابون يطلبوا منهم فهمت الوغ في الجابون اي سون با تري علاش سي بور سا كو تلقى باغ اكزومبل مازلت تلقى اللي ثم البوست ديسپونيبل اللي فيه ما فيهش ايكرون تاكتيل جمله في لي جابونيز فهمت الوغ باغ اكزومبل في لي زالمون تلقاها حتى الاولاني بكل فيه ايكرون تاكتيل مي صغير فهمت معناها اون فيت سي اون اكزيجونس كليون معناها فهمت خاطر هو كل بلاد ورتها لها خاطر انت تو انت رغم الجابون صحيت بيان الجابون سي سوني معناها الجابون راه معناها كان يعمل هكا الجابون يحط الاكران معناها خير من الالمان من الالمان معناها فهمت مي ثم حاجه زاده حبيت نحكي عليها هي بور فينير يزيكم عرفت كلي يزيكم بلا ملتي بارونتيز هنا الانتجراسيون تاع الافيشاج ديجيتال اللي في الوسط هنا في لي كادرون معناها بينات لي كادرون كوا هو الكادرون فهمت هو فيه الافيشاج تاع الفيتاس والكونتور
كيفاش يشعلوا الكل شفتوه في الانتيريور عملوا طلع سورتو انتيريور الكونتور كيفاش الفوق هكا بلاسي فوالا بالعرض و تري بون ريزوليسيون تري بون ريزوليسيون وسورتو الكونتراست نتاعو الكونتراست تاعو باهي بارابول للشمس خاطر هنا احنا بلادنا فيها برشا شمس وانا من قبيليك الشمس بدلت منا ومنا وانا باقي نشوف معناها اللي هو معناها حاجه راهي ماهيش سي با ريان راه معناها لو فيت اللي ان اكران اكسبوزي او سوليي وانت باقي تشوف فيه معناها سي با كيك شوز دو حتى شيء فهمت يا بوكو دو ريشيرش في الموضوع كيفاش يظلموا البلاصه وبالطبيعه بون زاد حاجه اخرى تفكرت هذويك هي لا بتيت لوميير اللي فوق الكونتور اللي هي تقول لك اسكو انت ايكو ولا لا عرفت هذيك تفكر احنا جربناها في الاشيرفي احنا توا اخضر احنا توا اخضر فوالا فهمت سافا معناها امورنا واضحه فوالا فاسون عادش عندنا برشا ايسونس دونك كان نعملوا اي نردوه مش اخضر يولي يترشح علينا بالحق فوالا هكا تشوفوه ابيض تويك ما نعرفش كان تشوفوا فيه ولا لا توا هو ان توكا ابيض ان شاء الله نشوفوه في الاكران في الكاميرا اللي بجنبي توا اخضر فوالا ابيض شويه مازال ما ركحتش الكونسوماسيون فوالا ديك يولي اخضر بون بالطبيعه اون فوز انسيت با باش تسوقوا تبداو تفرجوا فيه بالطبيعه تتبعوا فيه مي هو عاملينه فاسون كبير باش تراه ديما معناها نتصوروا في الليل زاد في الليل اللي تري جوتيل زاد دونك سور سو نقولوا لهم ا تري بيانتو نتصوروا لهم توا راهم تتفرجوا سي في الصالون نورمالمون راهم تفرجوا سي في الصالون تاع باريس ان شاء الله انا الحقيقه هذا اللي استمتعتوا جوست قبل الصالون سورمون خاطر ماهوش في فرنسا معناها دونك معناها تفرجوا في الصالون تاع باريس ان شاء الله نعملوا حاجات معناها دو بيل فيديو تفرجوا باش تتبعوا تشوفوا شنو هو الاكtualité وتشوفوا شنو هو لي نوفوتي اللي باش يجيونا باش نحكيو على اللي باش يجيونا باش نحكيو زاد على اللي الحاجات للنوفيل رياليزاسيون الاكسترا اوردينير وي فهمت باش نشوفوا لي ستاند فيراري لي كومباني معناها نحاولوا فوالا نحاولوا باركور لو ماكسيموم الجماعه الكل باش تشوفوا باش تبداو عندكم عوينه على الصالون من غير لا تمشيو فهمت مي لو بلوز امبورطون هو تكون عندكم اون ديكوفيرت تاع ان ايفينمون في الاوتوموبيل اللي هو ماهوش شويه اللي هو الصالون دو باريس صالون فرساي مونديال دو باريس فوالا بور لو تيرم الصحيح لو مونديال دو باريس اللي هو سي ان مونديال اللي هو معناها محبوب برشا معناها وفيه يا بلان دو بريزونطاسيون اللي تعملوا فيه ان شاء الله جماعه خليونا جوست ندوروا على الليمي فوالا و اتري بيانتو ان شاء الله نقول لكم باي باي اي فوالا باي باي بوس بلو بوس بلو فوالا اوكي باي باي